في تصعيد هو الأخطر منذ بدء الحرب السورية التي اندلعت قبل 8 أعوام، وقع الصدام الإقليمي الأول داخل العمق السوري، الأمر الذي أنذر بتدهور خطير في النزاع متعدد الأطراف. نتابع. في حادث هو الأول من نوعه منذ 30 عاما، أسقطت المضادات السورية مقاتلة للاحتلال الإسرائيلي من طراز F-16 بعد غارات لها في سوريا، وذلك عقب إسقاط إسرائيل طائرة بدون طيار زعم جيش الاحتلال أنها إيرانية اخترقت الأجواء الإسرائيلية، ما يمثل تصعيدا تجاوز الحرب الكلامية إلى حرب على أرض الواقع بين إسرائيل وإيران. المواجهات المباشرة وغير المسبوقة تعكس الهاجس الإسرائيلي من محاولة ترسيخ التواجد العسكري الإيراني في سوريا في إطار استغلال النجاحات التي حققتها قوات الجيش السوري في القتال الدائر هناك. وهذه المحاولة تشمل نشر 10,000 مقاتل إيراني وإقامة مصنع للسلاح، إضافة إلى محاولات إقامة قاعدة جوية وميناء بحري. القلق الإسرائيلي المتنامي من تصاعد نفوذ طهران في سوريا جسدته العديد من الغارات الإسرائيلية على الأهداف العسكرية السورية، والتي جاء أبرزها في الجولان المحتل وريف دمشق، فيما تستخدم إيران مكافحة الإرهاب الدولي ذريعة لتواجدها في سوريا بعد اتهامات لقوات الاحتلال الإسرائيلي بتمويل ودعم عناصر متشددة في سوريا. قوات الاحتلال قالت إن الهجوم الذي شنته على المواقع السورية هو الأكبر منذ عام 1982 وتم بنجاح. وفي ضوء التطورات الأخيرة أعربت موسكو عن قلقها من تنامي حدة التوتر في سوريا، حيث دعت وزارة الخارجية جميع الأطراف إلى ضبط النفس، مشيرة إلى عدم قبول تعريض أمن وحياة العسكريين الروس المتواجدين في سوريا لخطر، مؤكدة أن القوات الحكومية السورية ملتزمة بالاتفاقات الخاصة بضمان ثبوت عمل منطقة وقف التصعيد في جنوب غرب سوريا. لا شك في أن إسقاط أكثر المقاتلات الحربية تطورا في العالم يشكل تحولا كبيرا في صراعات المنطقة، والذي شكك في التفوق الإسرائيلي، الأمر الذي من شأنه أن يخلق وضعا جديدا على الحدود الشمالية السورية، حيث أصبح من السهل تصاعد حدة التوتر، بما ينذر بانزلاق المنطقة إلى حرب تأتي على الأخضر واليابس.